أنا اسمي فريال، أنا مرة يزيدية من سنجار. 2002 اجت على الدنيا. اسم أبويا خضر، اسم أمي زريفة. كنا عايشين في سنجار كلياتنا، في أهلنا كلياتنا عايشين مع بعض. وداعش دخل على سنجار وصار قتل وأخذوا الناس ومسكونا. أنا ونحن في بيت عمي، كنا رايحين في السيارة، وداعش بعدين مسكونا في الطريق، وأخذونا وأخذوا إخواننا وأخذوا أبونا. رحنا على السجن البادوش، وكلياتنا كل الناس كانوا في السجن البادوش، وطيارة قصفت في السجن البادوش، وحطونا في الباسات كبيرة. الداعش حطونا في باسات كبيرة، ودونا في الليل ودونا على تل أحفر. أخذوا أمهاتنا كلهم كانوا بيبكون. نحن البنات ودونا على الموصل، وأمهاتنا دلوا في تل أحفر. فارقونا نحن وأمي، وفارقوا كلياتنا. حتى اجوا الدواعش، اجوا بيطلعوا على النسوان، اجوا بيطلعوا على البنات. اي بنت حلوة بيحطوها في الغرفة، اي بنت يعجبهم بيحطوها في الغرفة. ولما حطوهم في الغرفة الدواعش هذا رؤاسهم بيجوا بياخذوا البنات الحلوة وبيتركوهم الثانيين. بيجوا بياخذوا اسامينا، اي اسم بنت طلعت هو الزلمة شال هذا الاسم البنت، هذا بيجي بياخذ. انا تبعتها 5 مرات. رفيقات اليبهجي هم شلون حرروا هذول كل البنات، هم حرروني كمان وراح يوصلوني عند اهلي ان شاء الله.